لا حول ولا قوة إلا بالله. أنا أعصابي تعبت. كل يوم شتيمة، طول النهار شتيمة. لو أنت بتتشتم كل يوم معناها أنت بتشتغل. لو أنت بيعدي عليك أيام كتيرة شركتك ما بتتشتمش، خدمتك ما بتتشتمش، موظفك ما بيتسبش أو ما بيتشتمش، معناها إن الشركة بتاعتك فيها مشكلة، معناها خدمتك مش ماشية تمام، معناها شركتك رايحة لحتة انت مش واخد بالك منها. المنطقة العامية بتاعتك، منطقة العامة بتاعتك هي ان شركتك ملهاش اي كومبلينز، مفيش عليها اي شكاوي. يوم ما يكونش عندك شكاوي، يوم هتعرف وتتأكد ان الشركة بتاعتك في محنة او في مشكلة كبيرة. انا ما بهزرش. اعمل سبسكرايب للقناة عشان تتعرف ونتعرف سوا على ايه ميزة الكومبلينز وافكار الكومبلينز. بصوا معايا، الشكاوي هي هنلاقيها من هنا ليوم الدين. هتلاقي شكاوي، والشكاوي هي عبارة عن سلاح ذو حدين. اول لما تلاقي كومبلينز عن منتجك، عن خدمتك، عن شغلك او ادائك في اي مهنة في الدنيا، تعرف ان ده شيء هيعبر لك عن حاجة من اتنين: يا شيء ايجابي يا شيء سلبي. الشيء الايجابي منه ان لو ما عندكش شكاوي معناها انك مش شغال. طب لو انا عندي شكاوي يعني معناها ان شركتك شغالة وبتحاول توصل لاغلب الناس والكمية كبيرة، والطبيعي بتاعها انك مش هترضي كل الناس، لانه عمرك ما هترضي كل الشرايح اللي في السوق. انت هتحاول تعمل اقصى ما في عندك، هتحاول ترضي الشريحة بتاعتك، هتحاول تقدم افضل كواليتي او جودة، هتحاول توصل لاعلى بيرفورمانس عندك. ولكن من المستحيل، من رابع المستحيلات، انك توصل مع كل العملاء وكل شرائحهم وكل فئاتهم وانواعهم الى فكرة الرضا الكامل. في ناس هتكون مبسوطة جدا، في ناس مبسوطة اقل، في ناس مبسوطة نص نص، في ناس مش مبسوطة، وفي نسبة حوالي 10% مش هتكون مبسوطة منك. هنا هنقول الماكسيموم بتاع فكرة الشكاوي او اقصى حد في الشكاوي اللي هتعبر عن نجاحك هي 10% من كم مبيعاتك، من كم تقديمك لخدمتك او منتجات. لو انا بعت 100 منتج، ال 100 منتج مقبول جدا ان 10 منهم ما يكونوش مبسوطين، ولكن ده اقصى حد، هما ال10. بعد ال10 معناها ان عندك مشكلة كبيرة جدا. طب هل معناها ان ال10 دول برميهم؟ لا، بحاول اشوف هل اسبابهم منطقية؟ هل اللي حكم على المشكلة دي موجودة في المنتج او الخدمة بتاعتي، ولا انا بقفل عيني ومش عايز اسمعها؟ ولازم نفهم ان اي منتج في العالم فيه مشاكل. اعلى منتجات واعلى براندات في العالم فيها مشاكل. لو قعدنا نمسك اي براند عالمي هنلاقي فيه كومبلينز كتيرة جدا، او ويكنسز بمعنى اصح، قصور كتيرة جدا. ده فين؟ في حالة هتقدم منتج، خدمة او فكرة، او انت كشخص بتقدم حاجة معينة للسوق. اذا ده الجزء الايجابي من الشكاوي. فما بناخدش فكرة الشكاوي ان هو شيء سيء، وممكن عميل او كاستمر عبيط مهما تحاول ترضيه هو فائد للاهلية، فعمرك ما هترضيه، لان في النهاية انت بتحاول تعمل افضل شيء عندك. فانا بقول لنفسي I do my best، وانت نفس القصة، هتحاول توصل انك ترضي اغلب الناس. والحل في المنطقة دي لكل ما شركتك تكبر فكرة الكومبنسيشن. ايه الكومبنسيشن؟ هي التعويضات. لازم يكون عندك فكرة التعويضات مع العملاء. العميل ما اتبسطش اديله التعويض، انت كده هتحافظ عليه في المستقبل الطويل. البضاعة اللي وصلت له مش تمام، عوضه بيها. الخدمة اللي خدها ما انبسطش بيها، حاول تكررها له تاني، حاول تديله جيف اواي او هدية مع مشكلته اللي موجودة، عشان يحس بفكرة الريبوتيشن او السمعة الكويسة اللي عندك، عشان تخلق ما بينك وما بينه رابور. هنا ده الجانب الايجابي ومش هتكلم عليه اكتر من كده. اما الجانب السلبي في المشاكل، وهي ان معناها ان مشاكلك تفوق نسبة
10%. وكل ما تروح مشاكلك بتزيد، وكل ما بتروح مشاكلك بتكتر وتكتر وتكتر. هنا معناه انك رايح الى الهاوية، معناه انك خلاص رجلك هتسقط من على الجبل وهتروح في داهية. لان السوق دايما في العالم دلوقتي في الجلوباليزيشن او العولمة اللي موجودة، خلاص السوق صغير جدا، العالم قد كده. فانا ممكن اخش من على الانترنت من اي مكان، اعرف المنتج ده كويس، اشوف الريت بتاعه، اشوف الكومنتس بتاعت الناس، اشوف الفيدباكس، انا هقارن ما بينه وما بين الكومبيتيتورز، وساعتها هقرر هل هو منتج كويس ولا منتج مش كويس، اخد التجربة ولا لا. فهنا فكرة الشكاوي لو هي بتزيد عندك، ده مؤشر انك رايح للديكينج او التدهور بسرعة، ثم هتخش في مرحلة الهبوط او الديكلاين. لانه في النهاية كل منتج في العالم او كل خدمة بتقدمها او صناعة ليها نهاية، ليها لايف سايكل او دورة حياة. انت على قد ما بتقدر بتحاول تحافظ على وجود منتجك، بتحاول تعمل ساستين زي حياة البني آدم، وشرحناها قبل كده في فكرة انك ممكن تدفن منتجك. يبقى اسمع الفيديو ده هيعرفك فكرة اللايف سايكل ودورة حياة المنتج او الخدمة او المشروع اللي بتقدمه، لان دي سلسلة مركبة ببعض. فهنا ممكن تكون الكومبلينز هي مؤشر خطر، انك مهدد، انك مرضان، انك هتعيا جامد، انك داخل في مراحل خطيرة في المرض، مرحلة درجة اعلى من درجة. هنا لازم تاخد بالك وتعمل corrective actions، اجراءات تصحيحية. في بعض الشركات بتوصل في المشكلة دي لباد ريبوتيشن او سمعة سيئة. دول ما بيبقى لهمش حل خالص في السوق غير حاجة اسمها ريبراندنج وريبوزيشننج. وهنا ده موضوع كبير برضه حكيناه في فيديو، وهيكون ليه فيديو بتوسع كبير جدا. يعني ايه اغير من العلامة بتاعتي، يعني ايه اعمل اعادة وضعية في السوق. ده معناه ان كل السنين اللي فاتت ببساطة كده هتترمي وهتبدأ نقطة ومن اول السطر، وبتبدأ من اول وجديد بزنسك او الشغل بتاعك بتيم جديد، بافكار جديدة، بهوية جديدة. قصة طويلة جدا. ده بسبب ايه؟ بسبب الكومبلينز، لانه خلاص ريحتك هتطلع، سمعتك هتبان، هتتفضح في السوق. ودلوقتي في نظام العولمة خلاص. هنا لازم اقول لك ملخص الاتنين، سواء المشاكل بشكل ايجابي اللي هتعبر على انك ناجح، او المشاكل اللي بتعبر على ان خدمتك او منتجك سيء. هنا لازم افهمك شيء مهم، ان عملياتك مع كل العملاء او تقديمك لاي خدمة او منتج بيمروا بمرحلتين، بنلخصهم في مرحلتين: مرحلة ما قبل البيع ومرحلة ما بعد البيع. مرحلة قبل البيع انت بتحاول تعمل كل شيء لفكرة الوعد او البروميسنج فاليو او القيمة الموعودة، انك تبي اتنشن الكاستمر او انك تجذب الكاستمر، انك توعده ان هو يصدقك عشان يجرب وياخد منك. خلاص دي المرحلة الأولى. هل انتهت عند كده؟ نجاحك انك هتبيع للعميل كم مرة؟ 10 مرات، 15 مرة، 20 مرة، 100 مرة؟ هنا ده نجاحك. هنا يرتبط الموضوع بالمرحلة الثانية اللي هو انك هتحافظ على العميل. هنا مطلوب منك ايه؟ اللي هي خدمة ما بعد البيع. الموضوع مش ان انا بعت منتج او قدمته للعميل وخلاص، او اديت له منتج وخلاص. لا، هنا بقى خدمة العملاء. يا ترى عندي مستوى خدمة وسيرفيس ليفل ولا ما عنديش مستوى خدمة؟ يا ترى في هيراركي في الشركة بتاعتي؟ يا ترى في مينتننس؟ يا ترى في كومبلين هاندلنج؟ معلش سوري، يعني في صيانة، يعني جهازك لما هيرجع او المنتج هيرجع هتحل المشاكل بتاعته. الخدمة بتاعتك لو فيها شورتج او نواقص هتحل المشكلة بتاعتها، ولا خلاص على كده؟ في اعمال صيانة في المنتج بتاعك تحديدا او في خدمتك، في كمان مع اعمال الصيانة كومبلين هاندلنج، حل للمشاكل، في فاست ريسبوندنج استجابة سريعة ولا لا؟ في النهاية عشان تقيم ان المشاكل بتاعتك حقيقية ولا مش حقيقية، شيء يعبر عن نجاحك او فشلك، لازم تعرف هل الكومبلينز دي هل جاية من مصدر موثوق فيه؟
هل الشكاوي دي حقيقية؟ هل انت فعلا الويكنسز دي او نقط الضعف دي او المشاكل دي عندك ولا مش عندك؟ هل مشكلة العميل شيء موجود مستديم ام شيء طارئ؟ لانك لازم دايما تحط في دماغك ان ممكن تحصل مشكلة عارضة، اكسبشن في الشحن، في النقل، في موظف ما كانش مركز، وممكن تبقى شيء مستديم عندك. لو شيء عارض ده طبيعي، لو في مشكلة في التصنيع او حاجة معينة او توالف في الصناعة ده عادي جدا. مشكلة في الخدمة ان الموظف سوى عليه او مركز او ما بلغش كامل المعلومات برضو ده عادي جدا. ولكن المشكلة الخطيرة ان هي تبقى هابتس. يعني ايه هابتس؟ يعني عادات. لو دي عادات الشركة في تأدية الخدمة معناه ان في مشكلة كبيرة جدا عندك. دي لو الشكوى حقيقية، هنا لازم تقف وتاخد بالك، لا انا لازم اتأكد. لو دي شيء في الهابتس الله يكون في عونك، هتتعب كتير جدا. لازم تعمل عملية جراحية ساعتها. عملية جراحية فين؟ في مستوى الخدمة بتاعتك، في التيم بتاعك، في المنتج بتاعك، لانه في النهاية اكيد هيكون عندك مشاكل. فهل المشاكل دي شيء طبيعي ينفع تتعامل معاه ولا مشاكل دايما ومستديمة؟ هنا لازم نفرق ما بين الاتنين. ودايما خد بالك عشان في ناس كتيرة جدا بتعتمد على افكار السوشيال ميديا وافكار الاي كوميرس والحاجات دي كلها. مش كل اللي بيجيلك على شبكة الانترنت صحيح او حقيقي. في ناس اساسا متنمرين، في ناس ما عندهاش قدرة على التعبير الذاتي، ما عندهاش قدرة تبص في عينيك. ممكن يبقى شخص ضعيف الشخصية ويخش يكتب لك تعبير يحسسك ان هو ايزنهاور. لازم تاخد بالك، لازم تبقى عارف ان في متنمرين وان في لو سيجمنت شرائح ضعيفة جدا. فمش كل شيء هتلاقي ليه تعليقات او ليه ناس متنمرين هتصدقوا وتمشوا وراه او هيجيلك اكتئاب. تابعني في الفترة الجاية عشان نتعرف كتير مع بعض على افكار في عالم إدارة الأعمال.